The fifth China International Import Expo, set to be held in early November in China's economic hub Shanghai, is in the final preparation stage. Mostafa Ibrahim, a business professional in Egypt, has said the expo showcases China's commitment to further opening up its massive market for shared growth. فبيجي في وقت صعب لكل الاقتصاديات، فطبعا ده يحسب للصين انها مع كل التحديات الموجوده دي فهي ادركت كده ومع ذلك مستمره في انها تعمل المعرض في الوقت ده. المعرض بيهم مصدرين كتير لان سوق الصين ده مليار وتقريبا ونص، مليار و350، يعني ممكن يكون حوالي 20% من عدد سكان الكره الارضيه. فطبعا ده مؤتمر مهم بيهم فيه المصنع ويهتم بيه التاجر وبيهتم بيه السوق الصيني نفسه. ده اول معرض على في العالم بيدعم فكره الاستيراد للدوله، لان ده تملي الناس بتشوفه عكس اتجاهات اي دوله. الدوله تملي بتعظم من مواردها من النقد الاجنبي وبتحاول تقلل من الاستيراد، لكن الصين عملت عكس كده وقالت للعالم ان انا بلد منفتح. فطبعا ما فيش شك ان دي فكره مميزه غير مسبوقه، واعتقد كانت نتائجها ايجابيه جدا مع الناس اللي فتحت اسواق، ومن ضمنها مصر. مصر فتحت اسواق في المنسوجات، في بعض الصناعات، في الملابس الجاهزه، في البلح، في البرتقال. فكانت فرصه كويسه جدا ان احنا ننفتح على السوق الصيني ونتعامل معاه. Ibrahim further points out that China has achieved a positive growth rate despite the impact of the COVID-19 pandemic, showing the solidity of the Chinese economy against the economic crisis. 3 سنين اللي فاتوا كل الاقتصادات قابلت تحديات، والصين نفسها قابلت تحديات كبيرة جدا واجهتها. حصل لخبطة بسبب الكوفيد في كل وسائل الإمداد، ومن ضمنها طبعا وعلى رأسها الصين، وهي تعاملت بشدة وبحذر شديد مع الكوفيد. طبعا ده أثر على إنتاجها، أثر على معدلات النمو عندها، لكن كانت من ضمن الدول القليلة جدا الفترة اللي فاتت اللي كان عندها معدل نمو بالإيجاب. أغلب الاقتصاديات في العالم كان معدل النمو بتاعها في خلال السنوات السابقة فترة كوفيد كانت بالسالب. مدى صلابته في مواجهة الأزمات، لأنه الاقتصاديات والبنوك المركزية عادة يتم تجربتها في الأزمات، وتعرف مدى صلابة اقتصادها ومدى قدرة البنوك المركزية بتاعتها على التعامل مع أي أزمة تواجهها. وطبعا مفيش شك إن الصين نجحت نجاح باهر في الفترة.